انا قلت لكل الصحفيين مش هقول اي حاجه عن السبق العلمي بتاعي الا في مؤتمر صحفي كبير. ده اخر كلام عندي. مع السلامه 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 مع السلامه. الله يكون في عون حضرتك. تليفونات ده انا صدعت لك. ما حدش بيقدر ابدا. الانسان بقى وحش قوي، ما بقاش حسيس. ناس قلالات الذوق. فعلا هم قلات الذوق. ما حدش عارف فيهم ان انت عندك شغل وان انت عايزه تقعدي لوحدك عشان تقعدي تفكري. عندك حق طبعا. عندي حق ايوه. وبالنسبه لحضرتك ايه؟ ايه اللي ايه؟ ما انت بقالك 3 ساعات مبلطه وقاعده تاكلي في لب وستان. ايه قوم امشي. معلش يا دكتور، اصل انا يعني كنت عايزه اسالك على حاجه كده بس محرجه قوي. يعني واللب والسوداني والاكل اللي انت خلصتيه ده ما خلصت احراجك؟ لا اسالي، مفيش مشكله ابدا. اصل انا كده لما بتوتر يعني باكل. انا من زمان بصراحه نفسي اعمل عمليه تجميل بس مش عارفه ينفع ولا لا. هو ينفع بس العمليه هتبقى صعبه شويتين. بس انا كدكتور غاوي مغامره انا ممكن اقبل التحدي. بجد يا دكتور؟ فعلا انا خلاص قلتها كلمه، اقبل التحدي. والعمليه دي تتكلف كام؟ العمليه دي ممكن تتكلف not more than 500 بس. طب ده يعني انا اديك من عندي 1000 وبنفس راضيه. 1000 ايه؟ 1000 ايه؟ 500,000 جنيه. بره يلا خد يلا مع السلامه يلا 500,000؟ والله يا بابا بس تخيل. يا بلاش. انا قلت له كده برضه بالذات يعني ان وشي هياخد شغل كتير. ليه يا بنتي؟ ده هما شويه خبطات هيتردوا على البرد. لا قال لي وشي محتاج يخش فرن وبعدين هو كمان هيخليني زي الباليرينا. طول السنين اللي فاتت دي كنت رحال. فتحت عياده في ايطاليا قفلتها وفتحت عياده في اسبانيا، رجعت من اسبانيا فتحت اجنس هنا في مصر. الموضوع ده بيكسب اكتر من عمليه التجميل يا مها. دكتور انا ثقتي فيك ملهاش حدود. انت ثقتك مش في محلها ابدا يا مها، بس ما تقلقيش انا هعمل لك العمليه دي عشان خاطر عيونك. بابا هو ده الدكتور اللي انا قلت لك عليه. دكتور ده بابا اللي قلت لك عليه. مها لخبطينا. انا الدكتور انت اكيد بابا. لا انا كمان دكتور، تعالى انا وانت ندور على باباها. حس الدعابه عند بابا عالي جدا. هو ايه اللي موافق على العمليه؟ مش موافق طبعا على العمليه. ثم ايه ده منظر دكتور؟ مها ايه ده؟ وده عياته فين؟ في الساحل بقى ولا ايه؟ مها في ايه؟ ده اقصى حاجه ممكن يعملها يا مها. في ايه؟ جيب لنا شمسيه وكرسيين. ايه الكلام؟ مها ما تردي يا مها، شوف الكلام ده. لا دكتور والله يا بابا انا كنت شاكه زيك بس يعني اتاكدت خلاص. انت شكلك الان ما تقلقش يا فندم، الشاسيه ده هيخرج من تحت ايدي احسن من الاول. يعني ايه يخرج تحت ايدك؟ انت متاكده انه دكتور ده ولا ميكانيكي؟ مها ايه ده؟ في ايه؟ لا بابا في ايه؟ هو ايه اللي فيه ايه؟ معلش يا دكتور اصل بابا بيقلق عليا قوي والنبي يا دكتور تطمنه. ما تقلقش يا فندم، انت شكلك قلقان. ما تقلقش، المرمى دي هخليها لك 10/10. والمرمى دي تاخد كام في ايدك يا ريس؟ مبلغ هايف تافه بالنسبه للشغل الكتير اللي هعمله. 500,000 جنيه. يلا حبيبتي بابا. يلا يا ماما بلاش كلام فاضي. وإيه اللي 500,000؟ انت بتستعبط ولا ايه؟ 500,000 ايه؟ يا فندم ده هتاخد مني شغل كتير، ده لسه جنوط ولسه رفارف. لسه ايه؟ رفارف. مش بقول لك ميكانيكي؟ شغل انت بتستعبط. اولا انت شغلك كله هيبقى على البارد. ثانيا بنتي بسم الله ما شاء الله مش محتاجه سكينه معجون واحده. سكينه معجون واحده؟ دي عايزه 12 جازله معجون عشان نداري الداهيه دي كلها. هتستعبط؟ لا انا مش عاجبني الكلام ده. انا هديك ضمان 5 سنين على الشغل بتاعي، واسال في الاسعار بره، لو لقيت السعر بتاعي يبقى تعالى خد مني. طب انا اقول لك على عرض تاني خالص. ايه رايك لو انا جبت لك قطع الغيار؟ هتاخد مننا كام بقى؟ مصنعيه ايدك بس. في الحاله دي ممكن اخد 200,000 جنيه وموتك. دول 2 اهي. مبروك يا بنتي. الله يبارك فيك يا بابا. هتديله ال 200,000؟ هديله ايه؟ وانا اللي هعمل العمليه؟ ما تديله انت، ما انت كنزه. دي كنزه؟ خد بالك بقى ما تفرجهاش في العمليه اللي هتضرب في وشك. روح الدعابه عند بابا عالي قوي. بقول لك يا دكتور انا عاوز شغل نظيف، انا عاوزها تطلع منى زكي، انا الزاهد، هو طلع لي فراج. لا فراج ايه؟ احنا عايزين نجوز البنت. ولو بسطت من شغلك هخليك تعمل لي انا كمان عمليه تجميل، تطلعني احمد حلمي، كريم عبد العزيز، او اي فنان محترم بيعمل عمل واحد في السنه اللي نتعب. بابا طب والفلوس؟ اجيب لك منين فلوس؟ ما تتلموا بقى. انا ممكن اعمل لك خصم not more than 10%. لا 10% ايه؟ يعني انا كنت محتاجه خصم اكبر من كده. دول 1500 جنيه اعتبرهم تقديمه والباقي يعني هديلك حاجه في حاجه كده لحد ما نخلصه. هو ايه اللي 1500 جنيه؟ خدهم دلوقتي وحاجه في حاجه لحد ما تخلص. لا يا ستي انا ما بوصلش العمليه، انت تشتري ثلاجه. امسك كده بقول لك يالا، شايف المنظر ده؟ انا مش باقي على حاجه، انا اجيب عيال تشرح لك وشك واقف كده من بعيد محدش يعرف يردهولك ولا حتى انت،
واروح اشتكيك في النقابه، اقول انك اتهجمت عليا في البلكونه وفي الهواء الطلق وكده ان يغتصبني لولا ان لا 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 لولا ان ولا نيله. خلاص انا هعمل لك العمليه فور فري، هديه منك. بجد؟ بجد، بس اونلي وان كونديشن. أؤمر. تحضري المؤتمر الصحفي بتاعي وتتكلمي على الانجاز العلمي اللي عملته معاكي. طبعا. تمام؟ تمام. موافقه؟ موافقه. يعني انت متاكد ان دي مش عياده بيطريه؟ طمني. قلقانه منكم. مين دول؟ انت ملاك الرحمه؟ طب انا عدى كل حاجه، كليتين وقصبه هوائيه. لان في عمليه قلقان منها قوي، عمليه البق دي. احنا شلنا كل حاجه ملهاش لازمه، سنان، لسان، اي حاجه ملهاش لازمه. الله، هو انت دخلتها فرن؟ طبعا دخلتها فرن، امال هتريح الدهون ازاي؟ يا صبر ايوب يا عم، خلصنا باللبس اللي انت لابسه. انا هتجنن واعرف انت بتروح البحر ازاي، ببدله ولا فورمال ولا قميص بنطلون ولا إيه؟ اتقل بس يا رستم بيه، عايزين ناخد بس حاجه نظيفه. حاجه نظيفه؟ يعني تفتكر بنتي هترجع تشوف تاني؟ تشوف ايه وانا دكتور اعصاب ولا دكتور نظر؟ انا دكتور تجميل. تجميل ايه يا راجل؟ اها الميكروويف ضرب. ودلوقتي صلي على النبي، ملحة في عينك يلي ما تصلي على النبي. دوشه اللي انتوا عاملينها الدواسه يا بنتي، عاوز اشوف فين مها؟ ما دي مها يا حاج، سلامة الشوف. اقدم لكم مها. ايه يا بابا في ايه؟ هي العملية باظت ولا ايه؟ ايه اللي باظت يا بنتي؟ دي نجحت نجاح باهر. لا يا دكتور، الحقيقه انت ايدك تتلف في حرير. سلام سلام. شفت بقى يا بابا ان انا كان عندي حق؟ لا هي بال صوتها. ابدا، انا غيرت لها الاحبال الصوتيه فوق البيعه فور فري. يلا بس يا عمير، ايه يا عميرو؟ انا عايزه اعمل عمليه زي ده. تعملي ايه بس؟ استني بس، اصبري بس. استنى اتفق معاه دلوقتي. يا بنتي اصبري بس، تشوفي هي كويسه ولا هتكش بعدين ولا ايه اللي هيحصل؟ انا عندي استفسار معلش يعني يا دكتور، هو انت شغال حريمي بس ولا ميكس على كله؟ لا، ميكس على كله، لما تشوفه قول له، بس اكيد الحريم انضف. طب انا يعني كان نفسي في عمليه تجميل كده يعني. عمليه ايه؟ عايز ابقى ما ابقاش اخويا. ابدا ما بشوفه. ممكن اخليك اختها بس من كينيا، بس في الحاله دي هنستأصل لا الشنب. لا الشرب لا. مش شنب قهوه، انت عارف كان هيستأصل ايه؟ ودلوقتي انا عايز اعمل مؤتمر صحفي عشان ابين فيه المعجزه العلميه ديت. النهارده انا مش بعلن عن عمليه عاديه بس، لا، النهارده انا بعلن عن ثوره في عالم طب التجميل. وزي ما بلغني الدكتور الفرنسي صديقي جان سارتربول ان العمليه ديت هتؤرخ في التاريخ لانها انقلاب في عالم طب التجميل. مش عايز اطول عليكم اكتر من كده، لان زي ما بيقولوا كيلو الكلام رخيص لكن جرام الفعل غالي. قدامكم مها اهي، ومها قبل العمليه اهي. انا الدكتور ماجد. اي شاب اي راجل اي ست عايزين يعملوا اي مرمى اي عمليه تجميل يجوا لي بس العياده. دكتور ماجد، زورونا تجدوا ما يسركم. تصفيق حال.